السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم احسن برامج يعني تستفاد من عندها بالايفون مالتك. بالبداية اول برنامج طبعا الترجمة، برنامج سهل، بس تكتب هنا، تكتب بالعربي يطلع لك بالانجليزي. مثلا عندك نكتب كيف حالك، هاي how are you موجودة، بس تنسخها وهاي. هذا هو البرنامج. البرنامج الثاني مهم جدا، طبعا أكثر الناس اللي عندهم ايفون يحتاجونه، يعني هو هذا البرنامج. هذا البرنامج يحمل فيديو من اليوتيوب قبل الاستديو ينزل. هسه نشرح شلون ينزله. تروح على اليوتيوب او على السفاري بكيفك، اي مقطع فيديو صغير، مثلا عندك هذا، اذا ثلاث نقاط طب عليها، قول له مشاركة، نسخ الرابط، قول له نسخ الرابط، تمام، نسخ الرابط. هسه نرجع هون على البرنامج نفسه، نحطه هنا. طبعا ها بالبداية راح يطلع لك هيج، هاي من هنا، من هاي العلامة تسحبه من هنا وتنطيه لصق. تبحث هسه هذا المقطع الفيديو مالتنا اللي نريد احنا نحمله. شو تسوي؟ تكتبي هنا ورا ال M dot، ورا النقطة تكتب SS، تنطيه بحث، تنطيه هاي. هسه يحمل. شوية النت عنده ضعيف طبعا. ايه منها تنطي download، هسه راح يحمل. ها تقدر تختار الاسم انت بكيفك، شتحط الاسم حطه، اكتب done. السماح. هسه راح يقعد يحمل. هذا اللي قاعد نحمل بيه احنا البرنامج. خليه يخلص واقول لك شلون بعد تكملها. يلا يا ماما. هسه راح يكمل. هسه من كمل تظل ضاغط عليه، هذا هو، تظل ضاغط عليه تطلع منه وتروح على Photos، هنا تحطه هنا. يقول لك يرغب الوصول الى وصول، قل موافق. هسه ها هي نزل. هسه نروح على الاستديو ونشوف. هو هذا المقطع الفيديو مالنا. هسه هذا البرنامج الثاني. البرنامج الثالث هو هذا فونكينج. هذا يعرف ايش كم موبايل يمكنك على جهازك، على الراوتر مالتك. من تحدثهن ويطلع لك كم واحد مكنك. طبعا اول واحد الراوتر، والباقي الاجهزة اللي مكنكة على الراوتر مالتك. هذا البرنامج الثالث. البرنامج الرابع هو اخفاء الصور، تشيلها من الاستديو، تخفي، تحطن بهذا البرنامج. مثلا عندك هسه تضيف صورة، من هنا تنطي هاي الزائد، تحط الاسم الملف، مثلا نسميه خاص، save، طب عليه هنا همتين الزائد، تختار الصورة انت اللي رايد تحطها. مثلا احطها يعني هسه هاي هنا صارت تمام. وتروح من الاستديو تمسحها وتبقى عاد وتصير ها هي. نشرح لكم بعد شلون تستخدمه. تروح على الضبط، طبعا تفعيل البصمة من هنا، تريد تفعلها تريد لا. بس انا افضل يعني تفعل البصمة. ومن هنا ال password، تقدر تحط password، تقدر تحط نمط. هذا البرنامج الرابع. البرنامج الخامس، طبعا هذا ينزل فيديو بس بنفس البرنامج، يعني اللي اكو الناس اللي عندهم موبايلهم ذاكرته ضعيفة من 16 جيجا، فما يحتاج يعني ينزله بالاستديو، ينزله هنا وما ياخذ ذاكرة. مثلا عندنا هنا البحث، تدخل على البحث، تكتب الفيديو اللي تريده، مثلا أغاني عراقية، أي أغنية، هسه 3 دقائق تحميل، أخير وحدة. هاي الدقة مالت الفيديو اللي تريده انت، تختار أول واحد، تقول له حمل من هنا. جار التحميل، من يخلص تحميل راح تطلع لك هنا. هسه نشوف، وسريع، حيل سريع. شوف هسه عندك هاي أول واحد اللي يخلص، هاي تحمل، وهذا اللي حملناه احنا من هنا. هذا برنامج الخامس. نجي على البرنامج السادس ويانا فلايكر. هذا برنامج ينطيك ذاكرة 100 جيجا. طبعا هذا يحفظ شكو صورة بجهازك يخليها هنا. مثلا انت تريد تفرمت الجهاز، تريد هاي، بس تقول له تدوس على هاي، قاعد يحمل، تسوي بيه حساب طبعا بالبداية، وبعدين تقول له من هنا يحمل، حمل شكو، هو يحمل شكو صورة بالجهاز، يحملها يحطها هنا، صورة، مقطع فيديو، أشكال، حملها هنا. تفرمت الجهاز، ما تفرمته عادي، بس تدخل الحساب مالتك ويشتغل. نجي على البرنامج السابع VPN. هذا برنامج طبعا انا دورت عليه هواية يلا لقيته. برنامج يعني تغيير موقع. هال VPN تشغيل، مثلا انت تضوج من الاعلانات، تضوج من شو اسمه، تغير موقعك ويمنع شو اسمه، يعني ان يخترقون جهازك، ما حد يقدر يخترق جهازك اذا تفعله. ها من تمكين VPN، حظر الاعلانات، يعني بعد ما تطلع لك اعلانات بالسفاري. طبعا حظر المتعاقبين، يعني الناس اللي يخترقون بعد ما يقدر يخترق جهازك اذا تفعلها. USA، من هنا المناطق اللي تقدر تحط تشغلها، انت وين هسه؟ المانيا، عندك كندا، تفعلها. وانا احط الولايات المتحدة الامريكية. هذا البرنامج السابع. نجي على الثامن وهو هذا البرنامج يكشف لك الارقام الغريبة، يعني مثلا انت صار لك رقم غريب يكشف لك اسمه، او انت مثلا متصل من غير رقم تكتب رقمه هنا. مثلا عندك 0782249984، طلع هذا مالتي الرقم. اي رقم طبعا يكشف لك اياه. عندنا البرنامج التاسع هو هذا برنامج المؤثرات. احسن برنامج انا جربته هو هذا للمؤثرات. دوس على القلم، تنزل، تحطها مثلا مشهد HD، صارت الصورة HD، اشخاص تصير هيك. لين انت عندك الدراما طبعا اكثر شي هماتي يعني تسوي الصورة كلش حلوة. شوفوا شلون صارت حلوة، وتحفظها عادة تنزل بالاستديو. وبنهاية الفيديو، اذا عجبك الفيديو سوي لي like، واذا ما عجبك سوي لي dislike. وان شاء الله برامج كليتين احط لكم اسمائهن والرابط مالتهن اسفل الفيديو.